السلام عليكم، معكم جواد من هذه القناة. اليوم بنرسم شكل من الأشكال التزيين الإسلامي. هذه مو أول مرة أرسم مثل هذه الأشكال لأنها تعجبني. ما قلت لكم أنا بدلت طريقة التسجيل في هذا المقطع والمقاطع اللي قبل هذا. كتبوا لي أي أفضل، هذا التسجيل أو التسجيل القبلي، لأني بصراحة ما أحس بفرق، فساعدوني انتم. وفي علامة التعجب بخلي لكم الفيديو يشبه هذا الفيديو. عقب ما تخلصون من هذا الفيديو ادخلوا على ذاك الفيديو إذا يعجبكم هذا الستايل من الرسم. ولا تنسون تكتبون رأيكم عن هذا الفيديو في التعليقات، واللايك والاشتراك يمدحونهم هذه الأيام. واخر شي بخلي لكم تعليقات من الفيديوهات اللي راحت، وان شاء الله نلتقي وياكم في مقطع ثاني.